الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر. ما شاء الله، بارك الله في عمرك. سبحان الله سبحان الله. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. ما شاء الله سبحان الله. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. ما شاء الله. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة ما شاء الله. وهو بكل خلق عليم. ما شاء الله. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. سبحان الله سبحان الله.
قال من يحيي العظام وهي وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي قل يحييها الذي أنشأها أول مرة سبحان الله. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. ما شاء الله. سبحان الله. فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي بارك الله في عمرك. وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا سبحان الله. سبحان الله. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا
أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق Ecco قليل. فلا وهو الخلاق العليم. ما شاء الله. سبحان الله. سبحان الله. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. سبحان الله. ما شاء الله. ما شاء الله. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء ما شاء الله. ما شاء الله. بارك الله. بارك الله. وإليه ترجعون. ما شاء الله. سبحان الله. وإليه ترجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. والطافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد. ما شاء الله. بارك الله في عمرك. بارك الله في صوتك. آمين. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء
رب السماوات والأرض وما بينهما رب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا